الرفاق، انطونا عاد مجال احكي وياكم. احنا هسه ما نريد اللي ما يقدر يصعد المعنويات نترجاه لا يخربط ويزغر لنا المعنويات. يعني ما يجوز اني احكي بالقيادة هالشكل، بس خل احكي وياكم شيء. يعني احنا شنو خو صغار؟ اولا خضنا معركة طولت 2 سنين، كل واحد منا، البعضنا تجي عبر ال50 والبعض من الآخر لا يمكن أنه أقل واحد بينا في كل هالقاعدين يكون أقل من 40. زين شنو ما نعرف شلون احنا نتعامل ويا الشعب؟ ما نعرف لما نرتكب خطأ في اسلوب نراجعه فوريا؟ ولا هذه هي يعني واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ونعوف للشعب؟ زين ليش؟ صاير علينا الشعب متماسك وممتاز ومعنوياته ممتازة. ابنكم إذا تلوث شيلوه زتوه بسلة الهاي مال الزبالة. هيك احنا نبي يعرف يقسم معنويات الشعب بهالطريقة هذه؟ شوفوا انتم ما تسمعون الشعب؟ قاعدين وين؟ يعني شنو الشعب آلة عندنا احنا نمشي مثل الآلة؟